الآن الصباح في عرعر. هذه يا ساتر الدنيا انعدمت. شوف الرايه شفتها في حياتي. ما شاء الله كم سنه كابتن طيران؟ اخر مره شفت حاجه كانت شبه كده 1982. انت كم سنه طيران؟ من سنه 79. يا ساتر اول مره اشوف حاجه زي كده. هذا الان الرايه معدومه الرايه. تتصور كمان.